صباح الخير عليكم، كي دايرين؟ جيسبر كو فوز الي بيان، جيسبر كو اموركم كلها تكون في الغزاله. الوغ ان فيت اليوم شحال وانا باغا نجلس باش جوست نعطيكم زعما دي زانفورماسيون على فين حنايا والبلايص اللي زوينين اتسيتيرا. دونك جي تو بارطاجي افيك فو اون فيديو، زعما جي تو بارطاجي زعما في لا فيديو اتسيتيرا. مي بغيت غير نهضر لكم دابا على لو بري وعلى زعما لي كيسيون اللي كانوا جاوني سور انستغرام اي ميم اللي خصني دونك بارطاجيهم معكم. الوغ هاد البلاصه كيما قلت لكم سي ماشي اكادير، بون اكادير لي ريجيون ديال اكادير. دونك كاينه اكادير وكاين تغازوز، هنا كاين ايمي ودار. الوغ هنا كاينه واحد لا بلاصه دونك سميتها اتلانتيك بارك اولا لوكا بيتش. دونك هادو هي البلاصه اللي حنا فيهم. تيكريو هكا دي بانغالو جو كرو ابارتير دو 3 شامبر اللي هما تناخذوا يعني تيهزو 6 بيرسون و تيديروا على حسب لا بيريود. دونك لا بيريود ديال جوان حتى مي جويي واقيلا كاين كاين دي تاريف، ومن جويي فان اوت دي تاريف، وعاوتاني سبتمبر تاريف واحد اخرين. الوغ هنايا في لا بيريود اللي حنا جينا فيها سي ا 2300 لا نوي. كيما قلت لكم 6 بيرسون يعني يقدروا يجيو دو فامي اي يل بوف بارطاجي زعما البانغالو. راه زعما اي بلاصه صغيره اي بلاصه ديري لها حقها. دونك عاطين كلشي لبلاصتو، الدوش سخون كلشي فريمون ما تخصك حتى شي حاجه. سينون حنا في لا لين جوج. دونك حيت كاينه لا لين الاولى لا لين 1 دوفون قدام البحر نيشان، هذيك زايده واقيلا 300 على هنايا مي كلها عامره. حنا في لا لين 2 دونك 2300 و لا لين 3 واقيلا 2600 ولا 2000. في لا بيريود ديال اوت غادي تكون حتى ل 2800. دونك غادي 200 درهم في شاك لين. سينون في سبتمبر غادي تهبط جو كرو حتى ل 1000 1200 1300 يعني تينقص بزاف في سبتمبر. وانا اصلا جو بريفير نسافر في سبتمبر او ليو ما نسافر في اون اوتر بيريود من غير لي بري اللي تيكونوا طالعين حتى الدنيا تكون مخففه. الوغ الحمد لله كو هاد لي 3 جور اللي جينا زعما ما كاينش العمريه وداكشي في هاد البلاصه. سي فري كو اكادير في تغازوز كاين مي هنايا لا. دونك مي مي تمشيو مثلا اون جويي اون سبتمبر حتى لي زوتيل وداكشي تكون الدنيا مخففه. تنشوف تنهضر معكم هذه واحد النحله. دونك قلت لكم يعني تكون الدنيا زوينه في هذيك الوقيته اي تكون ناقصه. الوغ تخيلوا هاد لوكا بيتش في هذه 3 ans ولا هذه 4 ans باش جينا c'était ils étaient à 700 dirhams la première ligne, ou 600 dirhams la deuxième ligne, ou 500 dirhams la troisième ligne. Imaginez. Alors فاش قلت لهم علاش زعما vous avez changé de tarif وهذا قال لك c'est un prix de lancement. اي العام اللي من بعد كان دوبل التعريف. دونك ولا في الصيف كان 1000 1800 بحال هكا. دونك 600 ولات 1200 500 ولات. المهم الوغ كو هاد لي 2 ans الاخرى زادوا فيهم بزاف. جو كخوا ميم هاد العام غيكون اكثر مع هادشي ديال كوفيد وهذا. اي فوالا دونك هادشي اللي كاين. سينون جي اسيي دو بارطاجي افيك فو حيت جينا في وقيته صغيره. دونك جي اسيي دو بارطاجي كوميم البلايصات اللي زوينين. دونك كاين هنايا حداكم جوج ديال لي ريستورون. كاين لو بسي بيشور راه كاين حتى في اكادير، وكاين هنا عنده الى اون تري بيل فيو. حنا مشينا في الليل مي هو حتى في النهار تكون فيه الجليسه غزاله. سينون كاينه القهوه اللي بارطاجيت معكم سميتها لا غريس لاتولي لاسيت. الوغ دونك لاسيت القهوه اللي بارطاجيت معكم سميتها لاسيت. هذيك كانت سميتها كابوتشينو. هذه 4 ans وما سميتها كابوتشينو. كان عندهم لو سيرفيس طوب والماكله بنينه وكلشي زوين. فاش مشينا جلسنا فيها تما هاد المره لو سيرفيس زيرو ابري ما كليناش مي ما المهم السيرفيس يبان يعني راه حتى الماكله عرفوها كي دايره. سينو شنو اخر. دونك غادي نبارطاجي معكم الى مشينا لواحد القهوه زوينه كاينه في اكادير الى كساب. دونك دابا غادي نهبطوا لاكادير غنمشيو لسوق الحد ونتغداو تما ونشدو ان شاء الله الطريق. مي الى مشينا لا غنبارطاجي معكم حيت هذاك سي ان تري بون بلان. سي اون تري بون ادريس تقدروا تمشيو ليها الى جيتو لهنايا. كوا دوطخ. دونك هنا تقدروا تجيبوا الفطور اولا تفطروا في القهاوي اللي هنا. ممكن غير وحده كما قلت لكم. دونك دو بريفيرونس باش تستغلوا هاد الجلسه وهاد الشوفه وهاد المنظر قدامكم دو بريفيرونس انكم تفطروا زعما تجيبوه هنايا. سينون كاينه البوغ حداكم تزعزلوا الحوت اللي بغيتو تتقليوه ولا تتشويوه. وي ماما
شنو الوغ قلت لكم تستغلوا هذا المنظر هذا في هذه الكليسه. كاين لو بور اللي تقدروا تجيبوا منه الحوت، وريم ما خلاتنيش نهضر معاكم. دونك تيقليو ولا تيشويو ولا اللي بغيتو نتوما. فوالا دونك هادشي اللي كاين. سينو ما كفاناش وقت زعما باش نديرو دي زاكتيفيتي. تقدروا هنا ديروا جيت سكي، تقدروا ديروا الكواد. دونك هو اللي جبتو معكم الوقت اكثر. تقدروا تجلسوا، تقدروا ديروا كيما قلت لكم دي زاكتيفيتي او لا سبور او لا توت اون بيريود. وي واحد الحاجه مهمه ما قلتهاش لكم، سي كو هنا جي وريتكم لا بيسين ديالهم. انا زعما جو فوا كي ديدي بور لي زانفون. باغ كونطخ كاين لاكوا بارك راه داخل في لو بري ديال البنغالو. دونك لو بارك تدخلوا غير بهذا البغاسلي هذا وتعطيوكم باغ جور. يعني باغ جور عندكم جوج ديال هذوك لي بوند ديال لي ترانزات. داكوغ، يعني جلستو يومين عندكم 4، جلستو 3 ايام عندكم 6. ابخي تقدروا تمشيو يعني لي 3 جور جلستوها كامل تمشيو 3 جور كامله لتما. سوف كو ملي غيتسالوا لكم هذوك لي بوند ديال وحده باغ ترانزات غادي تاخذوهم تكريوهم ب 20 درهم. اي بي فوالا. دونك الا جيتو تشوفوا راه لو بارك ديجا تيدير 180 الكبار، 150 الصغار، 120 يمكن. المهم حتى هو حسب لي بيريود. كاين بيريود جويي وكاين بيريود اوت. هما لي بري سا ديبون دو شاك بيريود. يعني الا جيتو تانكليوهم هكا في لو بري ديال البنغالو هذا سي زعما مزيانه. الا كنتو غتمشيو بيان سور بروفيتيو منه. ابخي الا كانوا جايين دو فامي زعما ابارطاجي سا سرا ميو. سينو حتى صراحه الا جيتو اون سبتمبر والله الا تيكون جوج زوين. انا راه تنجي دائما اون سبتمبر. انا افضل بيريود عندي هي شهر 9. و فوالا دونك هادو هما لي زانفورماسيون اللي نقدر نعطيكم. ابخي الا كنتو سي vous avez la moindre question بغيتو اي حاجه تسولوني عليها ميزا بار هادشي اللي قلت لكم على الراس والعين. دونك غير فون كونتاكتي سوا سور انستغرام راه هو ابتسام فينيش ou là en commentaire avec un très grand plaisir. اصلا le but ديالي هو سي دو بارطاجي avec vous les bons plans. شنو مزيان شنو خايب. دونك انا اون جينيرال هنا باش نقول لكم كلشي عجبني زعما جو ريغريت با. عجبنا الحال، فوجنا جلسنا سحينا زعما مشينا لبلايص زوينين. دونك اون بروفيتي وعجبنا الحال. اي فوالا دونك الا بغينا نرجعو نعاود نرجع ماشي شي حاجه اللي جو في ريغريتي. اي هادشي اللي كاين. دونك جيسبر تكون لا فيديو عجبتكم. جيسبر نكون بارطاجيت معكم ان بون بلان اللي تقدروا تجيو ليه اون فامي كوم انتر امي بيان سور. انا ديما تنقولها باسكو هاد البلايص يكونوا نقيين وزوينين بور تو الموند. اي بي فوالا دونك نتلاقاو ان شاء الله في بروشين فيديو. تهلاو لي فراسكم. هادي بوسه مني ليكم. باي باي.